الجنرال محمد المذبوح رجل مطلع على خبايا الحكم وأسراره، يعرف دهاليز القصر، لكنه في الوقت ذاته كان يضيق ذرعا بما يراه من انحرافات وفساد ينخر جسد الدولة. وقد بلغ الأمر ذروته بعد أن أرسل الملك الحسن الثاني في مهمة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، حيث اطلع على معلومات سرية تفيد أن جهات أمريكية رفعت تقارير تؤكد على أن مسؤولين مغاربة رفيعي المستوى متورطون في قضايا فساد كبرى. عندها أحس المذبوح أن كرامة المغرب تداس، وقرر أن يأخذ زمام المبادرة. كان المذبوح يشعر أن محيط الملك أصبح خانقاً، وأن زمرة من المنتفعين أحكمت السيطرة على القرار. وعندما شاهد أن الملك لا يبدي نية واضحة في محاربة هذا الفساد، بدأ في رسم خطة التمرد. إلا أنه لم يكن وحيداً، فقد وجد سنداً في بعض الضباط الساخطين، خصوصاً من هم في الصفوف المتقدمة في الجيش. ومن أبرز هؤلاء الكولونيل محمد أعبابو، كان ذكياً حاضر البديهة، وله قدرة كبيرة على الإقناع والتأثير. سرعان ما لفت انتباه المسؤولين في الجيش، وتسلق الرتب بثبات حتى عين مديراً لمدرسة أهرموم العسكرية.